وهذا السيد هذا قال لي اللي في خيلك ركبوا، عندي المعارف، وهو موظف في الجماعة وتيستغل النفوذ ديال ذاك الوظيفة ديالو، تيجيب كاع السيارة ديال الجماعة فيها الجماعة السكان تيخافوا منه. سي بوريطه، حققتي نجاحات كبيرة في السياسة الخارجية، ذوقنا واحد شوية من دوك النجاحات. الجالية راه محتاجينك. خرق بحال هذا راه ماشي معقول. واش حنا مغاربة؟ واش حنا شنو؟ حنا سفراء في بلاد المهجر وعشقنا ولادنا يهزوا داك ال flambeau، نجيبوهم ويحبوا بلادهم، كرهوهم فيها. بنتي جايبه 120 مليون، بغات تستثمر، هدمات، بغاتش تبني. ملي صارت بحال هادشي هذا هدمنا كاع باش نبنيو، وقفنا الهدم في البناء وهزات فلوسها وهربات. الوالدة ديالي femme عندها 82 عام، diabétique، ما بقاتش كتعوم، ما بقاتش كتعوم، ما بقاتش كتطلع تعوم. الحمامات سادين في القصيبه، نديروا ليها ال bâche فوق تعوم، يعاونوها يطلعوا يعومها، ما بقاتش مسكينه. يوم الجمعة عيطت ترش وتصلي. إيه شنو حنا؟ شنو حنا؟ علاش هذا الظلم؟ حيت هو موظف في الجماعه، يتضامنوا معاه لا في الجماعة لا في العمالة لا الناس المكلفين بالمعمار لا كل شيء. السيد رضوان احمد المقيم في الخارج من الجالية المغربية، كاينين ثلاثة خوتي وانا اربعة، وليد مدينة القصيبه. مقيم في فرنسا ولا في ايطاليا؟ في فرنسا. لا انا لا ولادي لا خوتي لا ولادي كاملين في فرنسا، وتكونوا في فرنسا. فيهم مهندسين في الطيران، فيهم اطباء، فيهم رؤساء ادارات عظمى. تنتوجه لصاحب الجلاله نصره الله وشفاه، تنتوجه ليه الا ما فكني هو ما كاينش اللي يفكني. الناس تبهدلوا علينا بزاف، بناو واحد السيد جاري بنا واحد l'appartement بما خلق الله من خروقات. عييت ما نشكي، عييت ما نكتب، عييت، كتبت الوزير الخارجية، كتبت الوزير الداخلية، كتبت العمالة، كتبت الوكالة الحضرية الباشويه متابعاني في داكشي، ما كاين حتى شي نتيجة. وبركين تيخلقوا قانون جديد باش يمرروا الخروقات ديالو. مؤخرا عنده دعوه مع المسؤولين في المحكمة، تبتوا عليه الخروقات، وباش يصلح داكشي داروا ليه قانون جديد. من بعد الدعوة داروا سناو ليه modification de plan من بعد الدعوة. هل هذا يعقل؟ ما يمكنش، هادشي ما تيدخلش للعقل. واحد الانسان داير الخروقات ما غاديش نقولوا ليه toi c'est un bon enfant ونعطيوه، لا لا، خصنا نوقفوه. اولا نرجع للاول ديال البناية، هذاك السيد ما عرفتش كيفاش تقدر توصل بالمكانه ديال الماء والضوء. فينا هو داك المراقب اللي اسنا ليه الوثيقة باش مشى جبد المكانة ديال الماء والضوء؟ اذا رانا مضرور، رانا مضرور، دار خروقات كبيرة. واش الشراجم ديال دارو عالية كيطلعوا على دارنا. عندنا الوالدة كنعوموها فوق الدار، ما بقاتش كتعوم، ما بقاش كتعوم، صافي هذاك السيد طغى عندنا. وللتاكيد فهو عضو من الجماعة، فهو خدام في الجماعة القرويه ديال القصيبه وعنده نفوذ كبير، نفوذ كبير. هلكني فين ما مشيت لشي مصلحة كنلقى الناس واقفين معاه وانا كالحيوان. انا مهاجر، لا انا لا خوتي، كتبت شكايات باسماء خوتي، صيفط لوزارة الخارجية راه الوثائق كاينه تما، صيفط لوزارة الداخلية راه الوثائق كاينه تما، جميع الادارات. ونزيد نشرح بان مشينا للبشويه وداروا محضر وداروا معاينة وتبت عليه الخروقات كاملة مكتوبة، وقدم به دعوه للمحكمة، ولكن ديك الدعوة ما عرفت شكون وقع له modification من وراء الدعوة. والسيد في المحكمة على الخروقات جاو قالوا ليه هاك ها باش تفك انت. هنا هادشي تيضر في القلب، وهادشي حنا كنضربوا باش وليداتنا نربطوهم بلادهم. ونحببوا هادشي تيكره. ما تلاوش باغيين يدخلوا على هاد الخروقات، ما تلاوش. حنا 16 دري، 16، ما الكبير ال majeur وال mineur كرهوا المغرب على هاد الخروقات اللي كدار. حنا محقورين. دابا انا خصني نمشي للمحكمه، عندي الوقت باش نمشي للمحكمة نحيد ليه الخروقات؟ ما عنديش الوقت. ça veut dire quoi؟ حقي تهضم، تهضم. صاحب الجلاله، راه حقي تهضم، راه ماشي معقول. يا صاحب الجلاله، راه ماشي تنامر، راه نسعى رضاك، عاوني، انت اللي تفكني. حقنا تهضم. الى مشيت نخدم نضيع في حقي هنا، جيت لهنا ندافع على حقي هنا تيضيع لي حقي لهيه. انا جيت ثلاثة د المرات متابعين تنمك الخسائر الفادحة ونمشي للمحكمه. وهذا السيد هذا قال لي اللي في خيل كركبو عندي المعارف، وهو موظف في الجماعة وتيستغل النفوذ ديال داك الوظيفة ديالو، تيجيب كاع سيارة ديال الجماعة فيها الجماعة السكان تيخافوا منه. ورانا كتبت شكاية لسعادة الوزير السي بوريطه. السي بوريطه، حققتي نجاحات كبيرة في السياسة الخارجيه، ذوقنا واحد شوية من دوك النجاحات. الجالية راه محتاجينك. خرق بحال هذا راه ماشي معقول. واش حنا مغاربه؟ واش حنا شنو؟ ورانا كتبت لك سعادة الولي، سعادة الولي، راه كتبت لك رسالة باش تستقبلني، راه مازال ما توصلت حتى بشي نتيجه. 4 شهور هادي. الاخطاء، واحد النهار عيطوا عليا في الاداره، قالوا لي راه تيستفسروا لاش بغاوك، وقلت لهم لاش بغيتوني، ومازال ما توصلت حتى بشي نتيجه. وتنوجه واحد النداء لرئيس الشؤون الداخلية باش يبت في هذا النزاع. رانا فاتني هذا الشيء، فاتني، فاتني بالمعقول. ما بقي ماشي مواطن، ما عنديش حقوق، حقوقي تهضمات. جيو تشوفوا، جيو تشوفوا المحل علاش كنهضروا، جلو اللي دار فيه. جيو تشوفوا النوافذ اللي كيطلعوا عليا للدار. جيو تشوفوا الكراج، المرأب، ماشي garage، c'est une salle كبيرة ضخمه. حيد les murs intérieurs، حيدهم وزاد في العلو، زاد T1 T2 T2 باش اذا زاد في الوزن وحيد les murs porteurs. هذا راه خطر علينا، خطر على المواطنين. وهاد الناس يحضروا عينيهم، مصورين داك الشيء، مشي كل شيء، لا في الوكالة الحضريه، لا العماله، لا كل شيء في خبروا هذه القضية ويلي stagné. وانا راه ماشي معقول. شكون اللي تسبب ليا؟ السلطات اللي خصها تراقب ما راقباتش، خلاوه تيبني وتيشوفوا فيه تيعلي وتيزيد دار على دار، ما عمرو توقف، ما عمر شي لجنة جات ودخلوا عنده. تيجيو عي من اتساع comme quoi راه جينا. الكارثة هذه اللي عندي ديال هذا البني، جيو تشوفوه، c'est un واحد l'immeuble، واحد ال bâtiment énorme في زنقه ضيقه. وهاد بحال هاد الخروقات اللي عندنا، اللي وقعت لي انا في هذه البلاد هذه، ما عمرها وقعت في القصيبه، ما عمرها وقعت في شي مدينه، في شي مدينه. وانا راه مستعد، راه ما غاديش نسكت. راه كما تيقولوا لي النصارى c'est dur à cuire. راه غادي ندير المرة الاولى والثانية والثالثة والرابعة ونضحي بروحي، ناخذ حقي بالقانون، بالقانون. تنطلب منكم تعطيوني حقي. انا راه ما عنديش كيفاش غادي ندير انا نجي نبدا نتابعو. لا، الباشويه اللي خصها تتابعو قضائيا. انا هما اللي خلاو تزهزاو، دار الكراج ما حضروش ليه، هدم les intersections، ما كاين حتى واحد. تقولي البلاد ديالنا désert. كون عي عنده الدار في الخلا نقولوا راه دار داكشي en cachette. au centre-ville، au centre-ville، بعين ابن عبي كما تيقولوا. وعاش صاحب الجلاله، عاش صاحب الجلاله، الله ينصرو والله يحفظه. وحنا راه جنود مجندين، يوقع اللي وقع، حنا جنود مجندين. وجدد الولاء والطاعة لامير المؤمنين، الله يحفظه. وحنا سفراء في بلاد المهجر، وعشقنا ولادنا يهزوا داك ال flambeau، نجيبهم ويحبوا بلادهم، كرهوهم فيها. بنتي جايبه 120 مليون بغات تستثمر، هدمات. بغاتش تبني. ملي صارت بحال هذا الشيء هذا هدمنا كاع باش نبنيو، وقفنا الهدم في البناء وهزات فلوسها وهربات. الا كون جيتو تشوفوا الزنقه اللي قدامنا دارها تاعتو، ورثها شاريها. عييت من كتب للجماعه، كتبت للباشا، داير دروج على برا، دار واحد القنطرة، دار داكشي ديالو، حنا ما كاينينش. حتى القاروره ديال الواد الحار اللي حنا مبرونشين فيها قلعها ودار فيها ما بغى. اذا جيو عيد تشوفوا هذا المنظر هذا، جيو تشوفوا دوك الدروجات، تبهديل، الدل، تبهديل. والسلطات سكتت على هذا الشيء، مصيبة. شفتوا العماله، شفتوا الوكالة الحضريه، شافوا اصحاب البشويه، الجماعة كتبت ليهم كيفاش اشنو فين بغينا نلحقوا كرفس الزنقة بالنسبة حتى المرة، وما كاينش اللي قادر يهضر. سد عليهم، يكفي ان سيارة وحده توقف وداك l'espace كامل داه هو باش يدوزوا منه المواطنين، داه هو وما كاينش اللي يتحرك، ما كاينش. عييت ما نشكي، كتبت، غوت، والو، راه صافي تضعقت. مريض، c'est pas ça، انا مريض، عندي un AVC وانا كان داخل هاد المشاكل. والوالدة ديالي une femme عندها 82 عام، diabétique، ما بقاتش كتعوم، ما بقاتش كتعوم، ما بقاتش كتطلع تعوم. الحمامات سادين في القصيبه، نديروا ليها ال bâche الفوق تعوم، يعاونوها يطلعوا يعومها، ما بقاتش مسكينه. يوم الجمعة عيطها ترش وتصلي. إيه شنو حنا، شنو حنا، علاش هذا الظلم؟ حيت هو موظف في الجماعه، يتضامنوا معاه لا في الجماعة لا في العمالة لا الناس المكلفين بالمعمار، لا كل شيء، كل شيء متضامن معاه. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك.